اضحك الموضوع يا سي جي. تعرف شنو المشكلة؟ اجتني، تعرف احنا الخلية عندنا معلومات بكل مكان، توصلنا معلومات واخبار مال هذول السرسرية العساكر. بالضبط. بس شنو المشكلة؟ المشكلة اجتني معلومات من الرئاسة نفسها. لا اله الا الله. طبعا. فشنو المعلومات اللي جتني؟ جتني المعلومات انه الرئاسة، المكافحة، الداخلية، الرد السريع، حتى الحشد ساديها علينا من كل الجهات. شنو شكو صاير ما ندري. انت تعرف مبلغين علينا. انت تعرف قبل كنا نمشي من يم السيطرة ولا السلام عليكم وعبر، بس حسها لا صايرة صعبة. ثواني خويا بس خل اشوف الصدق هذا المعلومات. شوفها بالله، شيكها يمك. شوف هذا السري مالتنا، المخبر مالتنا السري، هو بنفسه جاب لي المعلومات هاي. عندنا انت تعرف الطيارة بلا طيارة درون؟ اي. دا اشوف هسه مكافحة.